حاضره معنا باش كاملة، ولكن الا مشى خويا قسما عظما بالله بالحق راسي على وديتو وعلى العائلة ديالي كاملة، على خويا اللي مشى ظلما لانه عنده الصواب وعنده الحجج بانه ما دار حتى شي حاجة، وتعتقل قدام ايد المحامين قدام الحاضرين معاه بانه ما دار حتى شي حاجة، يعني مشى ظلما. علاش هادشي كامل؟ لانه عضو في الجمعية، لانه طالب الحقوق ديالو، لانه مجاز وعقاوي بانه ما خدامش، يعني اللي طالب الحقوق ديالو يعني باش يطلب الخدمة يعني يمشي تعتقل، يعني تعتقلوا العائلة ديالنا كاملة. علاش يمشي واحد فينا؟ وحنا مستعدين باننا نمشيو كاملين، الا كان غير الساكت تيخدم عباد الله كاملين مستعدين نمشيو ليه كاملين ومن غدا.